السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقاء متجدد على الهواء مباشرة وخط أزرق جديد يأتيكم من شاشة التلفزيون المصري القناة الثانية التردد الأرضي، ولكل مشاهدينا عبر النايل سات في كل مكان يصل إليه إرسال النايل سات، وفي الإعادة إن شاء الله لمشاهدينا عبر الفضائية المصرية للولايات المتحدة الأمريكية وكندا. حلقة الجمعة 3 يونيو 2016. كل عام وحضراتكم بألف خير. رمضان على الأبواب، ويعني إن شاء الله ربنا يعيد هذه الأيام على الأمة العربية والإسلامية بكل الخير. اليوم إن شاء الله الحلقة ستتناول استكمال للدعوة اللي أطلقها الرئيس عبد الفتاح السيسي لمبادرة السلام بين الإسرائيليين والفلسطينيين. تحدثنا عن هذا الموضوع بشيء من التفصيل. النهاردة هنتناول الداخل الإسرائيلي ومدى إمكانية تقبله لهذه الدعوة في ظل الآراء نقدر نقول آراء مختلفة، لكن في الأغلب متجهة إلى قبول هذه المبادرة، وإن كان ما بين الحين والآخر هناك آراء يعني بعض الشيء بتدعو للتمهل، التفكر، يعني أنواع من التأجيل، مع الأخذ أيضا في الاعتبار الفكر الصهيوني نفسه في التعامل مع مبادرات السلام العربية المتتالية. لكن هننظر إلى الداخل الإسرائيلي، وأيضا تابعنا الرئيس السيسي وهو بيدعو المجتمع الدولي بأن يطلع بدوره في حل القضية الفلسطينية. دور المجتمع الدولي إيه في هذا الأمر؟ إيه المطلوب منه؟ والقضية الفلسطينية إلى أين؟ ده الموضوع اللي هنتناوله النهاردة من خلال حلقتنا. هيكون عندنا فقرة الأخبار من داخل إسرائيل، هنستعرض أهم العناوين في الصحف ووسائل الإعلام الإسرائيلية. وفي الملف الرئيسي بإذن الله هيكون معانا ضيف كريم علينا لأول مرة بيشرفنا في خط أزرق، الدكتور سامح عباس، أستاذ الأدب العبري بجامعة قناة السويس، وله إسهامات إعلامية متميزة من خلال عدد من المقالات الهامة جدا اللي بتحمل فكر سياسي ورؤية في القضية الفلسطينية والفكر الصهيوني والعلاقات الإسرائيلية. هنخرج مع حضراتكم لفاصل وهنعود من بعده مباشرة للأخبار. وبالمناسبة طبعا التقارير الهامة دائما في خط أزرق. تابعونا وخط أزرق جديد. كالكاليست: الشرطة أنهت التحقيق في القضية التي تتعلق بمقر إقامة رئيس الوزراء. يدعوت أحرنوت: صادقت الحكومة رسميا على تعيين ليبرمان وزيرا للدفاع. ها آرتس: عضو الكنيسة الجديد جليك: سياسة إدارة الأوقاف ستؤدي إلى تدمير قبة الصخرة والمسجد الأقصى. ها آرتس: وجه الاتحاد الأوروبي رسالة حادة لإسرائيل: إن الاستمرار في هدم منازل الفلسطينيين في المنطقة جيم سيضر بعلاقات إسرائيل والاتحاد الأوروبي. جلوبس: انهيار نسبة الصادرات في الربع الثاني من العام، سجلت الصادرات من التكنولوجيا المتقدمة انخفاضا بنحو 32%. معاريف: ليبرمان عقب أدائه اليمين: أؤيد حل الدولتين. معاريف: مبادرة جديدة في إسرائيل لإعادة مهاجرين إلى وطنهم. ذا ماركر: الشركة التي ستستثمر $500 مليار في مصر لاكتشاف الذهب. تحية لكل مشاهدينا وفقرة الأخبار من داخل إسرائيل، وتابعنا مع حضراتكم أهم العناوين. هنتعرض لبعض التفاصيل من خلال هذه الفقرة. أول عنوان كان في كالاكيست: أنهت الشرطة التحقيق في القضية التي تتعلق بمقر إقامة رئيس الوزراء. والحقيقة هذا الموضوع شغل الرأي العام الإسرائيلي طوال الأسبوع الماضي، وتناولته العديد من وسائل الإعلام. الشرطة بتنهي تحقيقاتها وتقدم لائحة اتهام ضد سارة نتنياهو
زوجة رئيس الوزراء وتوصي بتقديمها للمحاكمة بتهمة استغلال المال العام لتغطية نفقات خاصة في قضية منازل رئيس الوزراء. نتنياهو وسارة يرفضان تقديم الفواتير ويعتبرانه انتهاكا للخصوصية، والشرطة تحظر النشر في القضية. وفي قضية أخرى متعلقة بسارة نتنياهو، رفض قاضي محكمة العمل الإسرائيلية طلب سارة استئناف قرار الحكم الصادر في الدعوة التي أقامتها ميني نفتالي، والذي شغل منصب مدير منزل رئيس الوزراء ضد ديوان رئاسة الوزراء، وألزم القاضي سارة بدفع نفقات المحكمة البالغة 3000 شقل. الموضوع بيتصدر الصحافة الإسرائيلية حتى هذا اليوم. هنروح ليدعوت أحرنوت، وصادقت الحكومة رسميا على تعيين ليبرمان وزيرا للدفاع. الموضوع اللي ربما كنا أول من أذاعه في الإعلام المصري، لأن احنا طلعنا على حضراتكم بعد ساعات من تقديم استقالة يعلون، وقلنا أن يعني المرشح هو ليبرمان، والوزراء صدق بالإجماع على تعيين رئيس حزب إسرائيل بيتنو فيجودور ليبرمان وزيرا للدفاع، وسوفا لاندفير وزيرا للاستيعاب، والوزيران أديا قسم الولاء. شعور بالارتباك نتيجة عدم دعوة الوزراء المعينين لجلسة مجلس الوزراء المصغر. هنروح لهآرتس، وعضو الكنيسة الجديد جليك، سياسة إدارة الأوقاف ستؤدي إلى تدمير قبة الصخرة والمسجد الأقصى. عنوان في غاية الأهمية، وتفاصيله بتقول أن عضو الكنيسة والناشط يهودا جليك حذر في مقابلة مع مراقب الكشروت من أن سياسات إدارة الأوقاف ستؤدي إلى لا شيء، واقترح تنسيقا لأوقات الصلاة وكذلك الفصل بينهما في الحرم الشريف كما في الحرم الإبراهيمي. وبحسب تقديره فإن الحائط ليس مقدسا، واستبداله بجبل الهيكل الحرم الشريف هو مخالفة مفزعة تشبه خطيئة عبادة العجل. ده حسب الخبر في الصحيفة الإسرائيلية. ما زلنا في هآرتس، ووجه الاتحاد الأوروبي رسالة حادة لإسرائيل أن الاستمرار في هدم منازل الفلسطينيين في المنطقة جيم سيضر بعلاقات إسرائيل والاتحاد الأوروبي. وجاء التحذير على لسان سفير الاتحاد الأوروبي منسق العلاقات الحكومية في المناطق يهودا وشمرون وقطاع غزة من استمرار الهدم الشامل والضار بالمباني التي تمولها المفوضية الأوروبية. وفي إجابة له قال اللواء مردخاي: الهدم مستمر. هنروح مع كل مشاهدينا لجلوبس، وخامس الأخبار اللي معانا النهاردة: انهيار نسبة الصادرات في الربع الثاني من العام. سجلت الصادرات من التكنولوجيا المتقدمة انخفاضا بنحو 32%. التصدير الإسرائيلي مسؤول عما نسبته 35% من الناتج القومي، ونقطة الضوء الوحيدة لإسرائيل هي السياحة التي سجلت نموا بنسبة 6.3% في شهري فبراير ومارس. أما جريدة معاريف فبنقرأ هذا الخبر على لسان ليبرمان عقب أدائه اليمين: أؤيد حل الدولتين، ويعني أفلح إن صدق. في تصريحات له بعد أدائه اليمين في الكنيست قال رئيس حزب إسرائيل بيتنو ليبرمان قال إن خطاب الرئيس المصري كان مهم جدا ويخلق نافذة سلام حقيقية ينبغي على إسرائيل ألا تضيعها، ونتنياهو يصرح ملتزم بالسلام مع جيراننا الفلسطينيين. وأيضا في نفس الإطار وفي عنوان رئيسي آخر في نفس الصحيفة نتنياهو يصرح مستعدون للمفاوضات بشأن مبادرة السلام العربية. هذا ما يأتي على لسان المسؤولين الإسرائيليين. ننتظر أن يتم ترجمة هذه التصريحات إلى واقع عملي على الأرض. جريدة معاريف: ومبادرة جديدة في إسرائيل لإعادة مهاجرين إلى وطنهم. زي ما احنا شايفين هذا هو العنوان في جريدة معاريف: ومشروع مهاجرون مهانون. هكذا سمي المشروع الجديد العامل على مساعدة الذين يعيشون في إسرائيل على العودة بمحض إرادتهم لمسقط رأسهم. المهاجرين عادوا بالفعل، وهناك من في الانتظار للحصول على منح مالية لتساعدهم في الانتقال والاستيعاب من جديد.
أخيرا ذا ماركر، ونقرأ هذا العنوان: الشركة التي ستستثمر $500,000,000 في مصر لاكتشاف الذهب. الصحافة الإسرائيلية اهتمت بهذا الموضوع وبتفاصيله، ونشروا في ذا ماركر أن شركة الحفر والتنقيب الكندية الكسندر نوفي انترناشونال تنوي أن تفتح منجم للذهب بحلول عام 2019 في شرق مصر. سيتم الحفر على عمق 350 متر على نحو الضعف من ارتفاع الهرم الأكبر. طبعا مهتمين هم بالهرم الأكبر ومركزين معاه، لكن يعني ما علينا. بهذا الخبر اللي نشر في ذا ماركر بنأتي لختام هذه الجولة الصحفية. هنروح مع كل مشاهدينا لفاصل هنتابع من خلاله أول تقريرنا. التقرير هيكون عن الموقف العربي والدولي تجاه القضية الفلسطينية، وهنعود من بعده مباشرة لاستقبال ضيفنا اللي بيشرفنا النهاردة الدكتور سامح عباس، مدرس اللغة العبرية في جامعة قناة السويس. دائما تابعونا في خط أزرق. تعد القضية الفلسطينية إحدى أهم القضايا العربية والإسلامية التي ظلت تمثل ورقة رابحة في الساحة الدولية لمن يمتلك فيها التأثير، وتم استغلالها وتوظيفها لتحقيق مكاسب سياسية من قبل أطراف غير عربية أطلقت شعارات ظاهرها ينادي ويؤيد القضية الفلسطينية، وباطنها ينطوي على أهداف خارج حدود فلسطين. فتركيا التي تعد أولى دول العالم الإسلامي اعترافاً بإسرائيل تعلن دعمها للقضية الفلسطينية. هذا الدعم الذي تراجع مؤخراً في وقت زاد التقارب التركي الإسرائيلي، ولم تعد القضية الفلسطينية تمثل أهمية على أجندة السياسة التركية، وذلك بعد فشل تركيا في استقطاب تعاطف ودعم الشعوب العربية نتيجة للتصريح بسياساتها المعادية لعدد من الدول العربية في مقدمتها مصر وسوريا، والتي تمثلت في دعم الجماعات الإرهابية. أما إيران التي تسعى لكسب نفوذ لها في المنطقة العربية فقد استعاضت عن تحرير فلسطين بما أسمته مناصرة المستضعفين، واستخدمت كل أسلحتها لدعم صراعات لا علاقة لها بصراع فلسطين ضد الاحتلال الإسرائيلي. صراعات دارت رحاها في لبنان، العراق واليمن، وأطلقت التصريحات الرنانة بوصف إسرائيل الشيطان الأصغر لجذب تعاطف الشعوب العربية، في وقت شهد تبادل علاقات غير معلنة بالكيان الصهيوني. ويبدو أيضا أن الدافع لتوظيف القضية الفلسطينية في السياسة الإيرانية بات خافتا مؤخرا، فغابت المظاهرات الإيرانية الحاشدة الداعمة للفلسطينيين، وهدأ الموقف الإيراني حيال القضية الفلسطينية، خاصة بعدما شهدته الدول العربية من أحداث، وتمر القضية الفلسطينية في المرحلة الحالية بتطورات بالغة الأهمية لارتباطها بعدة أبعاد، تأتي في مقدمتها موافقة الأمم المتحدة على إعطاء دولة فلسطين عضوية مراقب، كما انعكست المتغيرات الإقليمية والدولية بدورها على القضية الفلسطينية التي يعاد طرحها اليوم على الساحة الدولية بفضل المبادرة المصرية التي فتحت آفاقا جديدة وفرصا حقيقية للسلام. وانطلاقا من ثوابت السياسة المصرية تجاه القضية الفلسطينية ولما تحمله فلسطين من صلات دينية وروابط تاريخية عريقة تربطها بمصر والوطن العربي بأكمله، تعلن مصر مواصلة دعمها وتأييدها للقضية الفلسطينية، وبعيدا عن شعارات خادعة تخاطب العواطف بنصرة فلسطين والعداء الزائف لإسرائيل، رفعت مبادرة السلام المصرية
القضية الفلسطينية من البعد الإنساني المحض إلى أبعادها السياسية والحقوقية الأرحب، لا سيما أن الشعب الفلسطيني يمتلك كل المقومات القانونية التي تمنحه شرعية الدفاع عن حقوقه. وحرصت مصر على المصالحة الفلسطينية لتحقيق الوحدة الوطنية بين الفلسطينيين، كما تسعى لإيجاد حل سياسي يضمن إقامة دولة فلسطينية مستقلة وإنهاء الاستيطان والاحتلال، ويحقق السلام العادل والشامل. كل التحية لمشاهدينا في بداية فقرتنا الرئيسية في خط أزرق لهذا اليوم. بعد متابعة هذا التقرير بيسعدنا الترحيب بضيف كريم بيشرفنا لأول مرة في خط أزرق، الدكتور سامح عباس، مدرس اللغة العبرية بجامعة قناة السويس. بيشرفنا وجودك معنا دكتور سامح، شكرا جزيلا. ربما يعني واحنا بنتفق مع حضرتك على الموضوع، وكان منذ ربما بداية الأسبوع يعني يوم الأحد أو الاثنين واحنا بنقول لحضرتك هنتكلم في القضية الفلسطينية ودعوة الرئيس السيسي للمجتمع الدولي أنه يطلع بمهامه في حل القضية الفلسطينية. والنهاردة وقبل ما نطلع على الهواء مباشرة لقاء الرئيس السيسي اللي أذيع عبر التلفزيون المصري منذ قليل، وتحدث عن نقاط محددة أيضا في القضية الفلسطينية وإمكانية أن معاهدة السلام بين مصر وإسرائيل أن تتم مرة أخرى بنفس الشكل مع الفلسطينيين، وأن القضية الفلسطينية كما جاء في حوار السيد الرئيس مع التلفزيون المصري، القضية الفلسطينية محور منطقة الشرق الأوسط، وإذا حلت أو تم الوصول لحل عادل ليها منطقة الشرق الأوسط يعني هتهدى تماما، وهيكون في نوع من أنواع الهدوء في منطقة الشرق الأوسط. أهم ما جاء في خطاب الرئيس فيما يتعلق بالقضية الفلسطينية دخولا لموضوعنا. اتفضل يا دكتور سامح. في البداية أتوجه بالشكر لحضرتك والبرنامج خط أزرق على الاستضافة. في الواقع الرئيس دايما يفاجئنا بأشياء احنا كشعب مصري أو أصبحنا كشعوب في الشرق الأوسط غير معتادين عليها. نعم. الرئيس حينما أعلن دعوته للشعب الإسرائيلي وللشعب الفلسطيني بضرورة التوحد من أجل إعادة دوران عجلة السلام في المنطقة مرة أخرى، هو كما وعدنا يعني اعتدنا من الرئيس ان هو لم يعطي كلمة الا بيكون قبليها في حاجة في ارض الواقع، يعني في مقدمات ليها وايضا في شواهد على ارض الواقع، وفي جهود وجهود مبذولة، جهود بذلت واتصالات تمت قبل اعلانه المفاجئ الاسبوع الماضي. نعم. وده كان اللي اكده النهارده حينما ساله المذيع ان هو هل انت المفاجآت اللي بتعملها لنا هو في الواقع الرئيس بيتحرك بخطى ثابته، واكد ان التحركات على المستوى الدولي والاقليمي ده بيهدف في الاول وفي الاخر الى تحقيق سلام عادل للقضيه الفلسطينيه واقامه الدوله الفلسطينيه اللي هتكون حل مشاكل المنطقه الفتره القادمه. طب اسمح لي يا دكتور سامح، يعني هنكمل مع حضرتك الكلام في محاور مهمه، لكن هناك مداخله ايضا لها اهميه كبيره بالنسبه لنا، ويعني بنشكر الضيف الكبير القيمة والقامة أستاذ الدكتور أيمن سلامة على هذه المداخلة. مساء الخير يا دكتور أيمن. مساء الخير حازم بك أستاذ حازم، تحياتي لسيادتك وضيفك الكريم. شكرا جزيلا. كل عام وأنتم بخير. وحضرتك بألف خير. القيمة والقامة أستاذ القانون الدولي أستاذ الدكتور أيمن سلامة. تابعت اللقاء مع سيادة الرئيس السيسي اللي أذيع على التلفزيون المصري. بالتأكيد سيادة الرئيس اتكلم كلام في غاية الأهمية خاص بالقضية الفلسطينية، هنتناوله تحليل في هذه الحلقة، لكن أنا يعني هذه المداخلة أنا يهمني فيها أن أنا أرصد مع حضرتك كمتابع للشأن المصري ماذا قدمت مصر للقضية الفلسطينية على الأقل خلال السنوات القليلة الماضية، مرورا طبعا بأحداث هامة جدا. أنا عارف لديك الكثير في هذا الأمر دكتور أيمن.
يعني احنا عايزين نقول في عجالة ان مصر لم تقدم فقط بل انقذت القضية الفلسطينية، انقذت الشعب الفلسطيني ومنظمة التحرير الفلسطينية، حتى حين كانت العلاقات مقطوعة بين منظمة التحرير والدولة المصرية في الثمانينات من القرن الماضي بعد توقيع معاهدة السلام المصري. الطائرات الحربية المقاتلة المصرية مرتين اثنتين هي التي أمنت خروج عناصر منظمة التحرير الفلسطينية من لبنان إلى دول عربية عديدة. مصر هي التي أدخلت وهي التي وفرت الفرصة التاريخية الوحيدة للمرحوم السيد ياسر عرفات لولوج منظمة الأمم المتحدة ويرفع غصن الزيتون في صحيح. حديث تاريخي وجلسة استثنائية للجمعية العامة للأمم المتحدة. مصر بعد حرب أكتوبر المجيدة 1974 هي التي جعلت جماعة الدول العربية تقر بأن منظمة التحرير الفلسطينية هي الممثل الشرعي الوحيد في الشعب الفلسطيني. مصر أيضا هي التي مهدت وساعدت في تمهيد الطريق إلى أوسلو 1 1992 وأوسلو 2 1993. لن أذكر كثيرا، ولكن ناحية الإعلام والسياسة والثقافة وحتى التدريب العسكري استضافت عناصر جيش التحرير الفلسطيني في الستينات والسبعينات أيضا عناصر الجيش نفسه. نعم. طيب هذا نبذة من التاريخ أستاذ دكتور أيمن سلامة. ماذا عن الرؤية اللي وضعها الرئيس السيسي مبدئيا بالدعوة لمبادرة السلام، وثانيا بالنقاط الرئيسية اللي وضعها النهاردة في إطار رؤية شاملة لحل القضية الفلسطينية كمدخل لحل مشكلة الشرق الأوسط من جذورها؟ نعم، زي ما سيادتك وضيفكم الكريم فعلا أكد أن القضية الفلسطينية هي حجر الزاوية، وهي المبعث والدافع حتى لقضايا أخرى سلبية مثل التطرف والإرهاب ومجابهة الكيل بمكيالين. ومبادرة السيد الرئيس مبادرة محمودة ومشكورة وفعلا معد لها مسبقا، ولكن الظرف الداخلي الفلسطيني هو عامل حاسم وعامل ضاغط بيفرض نفسه يجب ألا نتجاهله. وأيضا الحكومة الإسرائيلية وبنيامين نتنياهو ما يدلي به ومن تصريحات حتى ليبرمان وزير الخارجية الجديد حين يقول نرحب بالمبادرة وأنها إيجابية، ولكن إسرائيل لها استراتيجية لن تحيد عنها على وجه الإطلاق، وهي استراتيجية معروفة، وهي الانتهاكات المتواترة، وأنها تفرغ فكرة ومفهوم الدولة بمعناها القانوني. صحيح أن في دولة حاليا في الأمم المتحدة وانتقلت وترقت من عضو مراقب إلى دولة كاملة العضوية منذ أكثر من عام في منظمة الأمم المتحدة، ولكن كل القانونيين في العالم متفقين على مسألة السيادة على الأرض والبحر والجو. نعم. ومسألة ممارسة السلطة. نعم. هذه إسرائيل تفرغ الأمر من محتواه. أشكرك شكرا جزيلا على المداخلة القيمة كالعادة مع كل مداخلات حضرتك، والدعوة يعني مفتوحة طبعا لتواجدك معنا على الهواء مباشرة في حلقات قادمة. القيمة والقامة الأستاذ الدكتور أيمن سلامة أستاذ القانون الدولي، شكرا جزيلا لهذه المداخلة. دكتور سامح، يعني أعتقد دكتور أيمن تحدث في عدد من النقاط الهامة لكن هنتعرض ليها، لكن عايز استكمل مع حضرتك اللي بدأناه في رؤية الرئيس السيسي لحل القضية الفلسطينية والتوصل لهذا الحل. هي دعوة بداية للشعبين
هو بيخاطب الشعب، لان الشعب هو صاحب الكلمه في البدايه في الاول والاخر. فمخاطبته للشعب الاسرائيلي اللي احنا لو عرفنا ان خلال الاسبوع الماضي قامت مظاهره كبيره حاشده في تل ابيب دعما للسلام لم تقم منذ سنوات طويله بناء على دعوة الرئيس السيسي للمبادرة. نعم. غير ذلك أقيمت كثير من الندوات وكثير في جامعة تل أبيب على وجه الخصوص، حددت ورش عمل وسيمينارات خلال الشهر الجاري لمناقشة. طب يبقى اسمح لي يا دكتور سامح، حضرتك كده هتاخدنا للداخل الإسرائيلي وردود أفعاله. عايزين هنا نوضح للسادة المشاهدين ردود فعل الداخل الإسرائيلي لمبادرة الرئيس السيسي على المستوى الشعبي والمؤسساتي، وعلى الناحية الأخرى تصريحات المسؤولين الكبار على رأسهم نتنياهو، وأيضا لسه كنا بنقول تصريحات ليبرمان. والمتوقع هل التصريحات دي هتجد لها صدى على أرض الواقع، ولا هي مجرد تصريحات للاستهلاك الإعلامي؟ هو أشير بس مع ظهور الرئيس السيسي في بعد 30 يونيو خرج أكبر المحللين الإسرائيليين أليكس فيشمان وصف الرئيس بأنه يملك قلب الرئيس الراحل جمال عبد الناصر وعقل ودهاء الرئيس السادات. هذا الوصف لم يكن مجرد اعتباطا، لأن الرئيس يملك من الذكاء والحنكة السياسية في تحاور مع جميع الأطراف المضادة. يعني لو في طرف مضاد فدعوته في الأساس للسياسيين الإسرائيليين يمين ويسار معارضة وحكومة للتوحد، وأيضا نفس الدعوة للفلسطينيين للتوحد من أجل تحقيق السلام. ده نتائجها ظهرت بسرعة على الساحة السياسية. ظهور ليبرمان الناس متخوفة حتى من ظهوره، لا على أساس أنه من أشد المتشددين. شارون أكثر الصهاينة تشددا، أكثرهم دموية ضد العرب، هو الذي حقق الانسحاب الإسرائيلي سنة 2004 من قطاع غزة، والجميع كان متخوف من شارون. شارون توجه الجلوس على كرسي المسؤولية بيدفع المسؤول الإسرائيلي الأكثر تطرفا إلى التعامل بأكثر مرونة واعتدالا، رؤية للأوضاع والتغيرات في المنطقة. لأن أحداث القضية الفلسطينية برضو عايز أشير فيها في النقطة دي، أن الرئيس أعطى قبلة الحياة للقضية الفلسطينية للعودة مرة أخرى منذ انطلاق قطار الربيع العربي في أواخر 2010، وتزيلت القضية الفلسطينية الاهتمام العربي، وده كان فرصة لإسرائيل. كانت متوقعة برضه، ودي كانت مفاجأة الرئيس، إن هو يدعو في ظل الظروف مصر حاليا والصعوبات اللي بنواجهها اقتصاديا وإقليميا، إن هو يدعو بإعادة فتح ملف السلام، لأن إسرائيل كانت متوقعة إن مصر هتنسى خلاص القضية الفلسطينية. وهنا أؤكد إن القضية الفلسطينية في قلب وعقل القيادة السياسية المصرية وفي الشعب المصري. طب اسمح لي يا دكتور سامح، قبل ما نروح لتفاصيل النقطة دي إن هنتكلم فيها بشيء من التفصيل، الوضع في الداخل الإسرائيلي فيما يتعلق بالشارع الإسرائيلي والتجمعات، إذا كان تجمعات نقابات هيئات كلام من هذا القبيل، مدى استقباله والضغط الشعب الإسرائيلي من خلال الناحية النفسية للمواطن الإسرائيلي اللي بيرغب في الأمان، مدى استجابة القيادة الإسرائيلية لهذا الضغط من الشارع الإسرائيلي، من المواطن اللي بيرغب في الأمان ولا يشعر به حتى هذه اللحظة؟ هو مؤكد أن الدعوة مع عقب دعوة الرئيس السيسي ببدء عملية السلام حصل مشاورات واتصالات داخل المعارضة الإسرائيلية بالانضمام إلى حكومة نتنياهو من أجل تحقيق توازن سياسي في الشارع الإسرائيلي يكون قادر على قبول أي إجراءات ومفاوضات جديدة مع الفلسطينيين. وحصل تبادل اتهامات بين اليسار وبين اليمين إلى أن أخذ القرار، وأنا أعتقد أن ليبرمان في الوقت الحالي أو حكومة نتنياهو في الوقت الحالي لن تصمد طويلا، وهيضطروا في نهاية المطاف تشكيل حكومة وحدة وطنية جديدة حكومة وحدة وطنية تضم اليسار واليمين. طب اسمح لي، هل هذا الاتجاه، وأنا يعني قريت بعض التقارير إن فعلا الكلام اللي حضرتك بتقوله هو الاتجاه الذي قد يكون الأقرب على أرض الواقع في إسرائيل، هل ده بمثابة تهرب من الاتجاه للسلام
بأن عندنا حكومة جديدة وائتلاف جديد، فقد يكون هناك ترتيبات في الداخل جديدة، فننتظر فترة لا هو الأسلوب الإسرائيلي المعروف ده خلاص احنا عرفنا إسرائيل والحمد لله احنا في مصر هنا لدينا الآليات والاستراتيجيات والخطط المواجهة الموقف الإسرائيلي. أنا شايف الخطر أكتر قادم من دول أخرى، يعني زي قطر وتركيا. دخول مصر، عودة مصر مرة أخرى للقضية الفلسطينية بهذه القوة وهذا الزخم الكبير بيسحب البساط من يد قطر ومن يد تركيا وأيضا إيران نعم الداعمة لحركة حماس. نعم. المفاجأة بقى أن من يومين ظهر إفرام هاليفي وهو رئيس الموساد السابق بدعوة على قناة الجزيرة باللغة الإنجليزية وتخويف وتهويل من ليبرمان ان هو هيبقى نهايه نتنياهو. واحنا عشان نربط الاحداث دي كلها، ودي رساله واضحه يعني مفهومها والهدف منها لديك اعداء خصوم يكرهون كل تقدم، زي ما الرئيس بيقول دايما في ناس بتكره اللي احنا بنعمله. نعم. سواء داخليا وايضا خارجيا. نعم. طيب يهمني هنا ايضا نقطه في الداخل الاسرائيلي ومقارنة بين الوضع مع مبادرة الرئيس الراحل السادات للداخل الإسرائيلي مع مبادرة السلام المصرية الإسرائيلية في السبعينيات، والنهاردة إشارة الرئيس السيسي إلى أن السلام بين مصر وإسرائيل، معاهدة السلام بين مصر وإسرائيل قابلة للتكرار مرة أخرى ما بين إسرائيل والفلسطينيين. فلو عملنا مقارنة بين الوضع الداخلي الإسرائيلي إبان معاهدة السلام المصرية الإسرائيلية ومع دعوة الرئيس السيسي حاليا الوضع الداخلي في إسرائيل ومدى قابليته لمبادرة سلام إسرائيلية فلسطينية. ده شيء مهم جدا والأشار إليه في الدعوة اللي وجهها الرئيس. وضع السياسي في إسرائيل في أواخر السبعينات كان سيطرة حزب الليكود مناحم بيجين اللي هو أكثر تشددا وأكثر تطرفا وتاريخه دايما معروف، كان مسيطر على الحكومة، وكان الاتجاه في إسرائيل اتجاه يميني متطرف، نفس الوضع الموجود القائم حاليا، يميني متطرف متشدد. الرئيس الراحل أنور السادات عندما وجه الدعوة بشكل مفاجئ أحدثت تغيرات. حتى الآن السلام بين مصر، معاهدة السلام المصرية الإسرائيلية تعتبر على المستوى العالم كله من أقوى المعاهدات. حتى الرئيس أشار إن لا إحنا استطعنا ندخل طائرات نعم. تجاوزنا المرحلة وهي في آليات في معاهدة السلام أتاحت. فأعتقد إن الرئيس السيسي بيمنح الفلسطينيين الفرصة مجددا بعد 40 سنة أو أكثر من 35 سنة من الرئيس السادات لما وجهها للفلسطينيين في مينا هاوس ورفض رفض حناء القيادة الفلسطينية. الرئيس السيسي بيطرحها مرة أخرى وهو بقوة. نعم. مرة أخرى وهو بقوة. وأعتقد أن الكرة الآن في ملعب الإخوة الفلسطينيين. ضرورة توحيد الفصائل الفلسطينية تحت قيادة السلطة الفلسطينية مجددا مرة أخرى. وأنا أود أن أشير إلى نقطة مهمة جدا، إن هناك في دعوة صهيو إخوانية أعتقد ذلك بتظهر إن قطاع غزة مغلق وما فيش حاجة. حضرتك عايز تشير إلى المعابر. نعم. بين مصر وقطاع غزة معبرين، معبر كرم أبو سالم ومعبر رفح. صحيح. أبو سالم موجه للبضائع وحركة البضائع، وهو يعمل بشكل شبه يومي. نعم. حتى الناس عشان تتأكد تخش على الإنترنت وتكتب حركة البضائع كرم أبو سالم هيلاقوا كرم أبو سالم. نعم. هو معبر رفح للحالات الإنسانية، معبر رفح للمرور الأفراد والحالات الإنسانية، وبيبقى مفتوح من حين إلى آخر. إذا مصر لا تقف ضد الشعب الفلسطيني، مصر داعمة وراعية، والشعب الفلسطيني بالنسبة لمصر. بس اسمح لي يعني حتى في هذه النقطة ومع كل ما يثار لم تستطع حماس ان هي تزايد على الدور المصري في القضية الفلسطينية. يعني رغم كل ما يحدث ورغم حماس واخوانيتها، طبعا هي فرع من الاخوان، فرع الاخوان في غزة، وكل هذه الامور الا انها لم تستطع ان تزايد على الدور المصري بأي حال من الاحوال.
ولا يستطيع احد يزايد على الدور المصري. الدور المصري مع القضيه الفلسطينيه دور تاريخي زي ما اشار استاذنا الدكتور ايمن. نعم. دور تاريخي، دور مؤثر. دوما كانت القضيه الفلسطينيه في قلب القياده المصريه على مدار الاجيال متعاقبه، الانظمه متعاقبه. لكن يبدو ان الرئيس السيسي يرى، وهذا امر واقعي، يجب التعامل مع القضيه الفلسطينيه باستراتيجيه جديده. واحنا بنتكلم باستراتيجيه، هو اشار ان القضيه الفلسطينيه بعد الربيع العربي تحولت بشكل مختلف. نعم. احنا في عندنا برضه كمان مستقبلا، احنا عندنا ترامب في الولايات المتحده الامريكيه. صحيح. اكثر شخصيه متشدده صهيونيه. نعم. فيجب الرئيس يعتبر ينظر مستقبلا للقضيه الفلسطينيه. طيب اسمح لي، احنا اتكلمنا عن الداخل الاسرائيلي، عايزين نتكلم عن الداخل الفلسطيني. ويعني ربما من اشهر قليله حتى في هذا المكان ومن خلال التلفزيون المصري ومن خلال متابعتنا للوضع في فلسطين كنا ندعو لمصالحه فلسطينيه بين فتح وحماس، وذكرنا جناحي فلسطين. هل ما زالت الفرصة قائمة للمصالحة أم وصل الأمر لطريق مسدود من خلال الممارسات الحمساوية؟ اسمح لي كمان قبل ما نروح للإجابة دي، احنا عندنا فيديو أعتقد أنه هو يعني يشرح الكثير. الفيديو ده لرؤية إسرائيل، تحديدا رئيس الوزراء الإسرائيلي نتنياهو، ما هو شكل الدولة الفلسطينية المقبولة لدى إسرائيل. نتابع الفيديو ده وارجعوا لنا مرة أخرى. كانت أولى المحاولات لحل القضية الفلسطينية ووفقا لقرار الأمم المتحدة الذي صدر في 29 من نوفمبر عام 1947 هي تقسيم فلسطين إلى دولة عربية ودولة يهودية، على أن تظل القدس تحت حماية دولية. هذا الحل الذي قوبل بالرفض التام من العرب ودفع بإعداد جيش الإنقاذ العربي للدفاع عن فلسطين، وعلى رأسه مصر وسوريا. يعاد طرحه على طاولة المفاوضات التي تجرى حالياً بعد مرور 68 عاماً على الاحتلال الصهيوني لفلسطين. رفض قياداته بداية من ديفيد بن غوريون وحتى نتنياهو الاعتراف بوجود الشعب الفلسطيني، وقاموا بترويج الادعاء بأن فلسطين أرض بلا شعب لشعب بلا أرض، وهو ادعاء باطل. فاليهود لم يكونوا شعبا بل جماعات متفرقة عاشت في فلسطين وفي كل الدول العربية كما عاشت في دول العالم كافة. أما يهود اليوم الذين كانوا نتيجة الغزو الصهيوني لفلسطين وما أسماه المحتل بالهجرات اليهودية، والتي بدأت منذ عام 1881 ضمن المشروع الصهيوني الاستعماري بقيادة بريطانيا ثم أمريكا، هؤلاء هم محتلون للأرض الفلسطينية، ليس لهم الحق في اغتصاب الوطن الفلسطيني وإقامة دولة لهم على الأرض العربية، كما لم يجرؤوا على ذلك في أي مكان سمح لليهود بالتواجد والعيش فيه. وفي ظل الأحداث الراهنة التي يشهدها الوطن العربي، طرح نتنياهو لحل الصراع العربي الإسرائيلي أن يتم تقسيم فلسطين إلى دولة عربية ودولة يهودية، وخرج علينا معلنا عن تنازله وموافقته بإقامة دولة فلسطينية بشروط أملتها العنجهية الإسرائيلية، وهي الاعتراف الفلسطيني بيهودية إسرائيل وحل مشكلة اللاجئين خارج إسرائيل، وأن تكون الدولة الفلسطينية منزوعة السلاح لتبقى تحت الوصاية الإسرائيلية. وملامح الدولة الفلسطينية وفق شروط الاحتلال الإسرائيلي هي ملامح دولة هشة تتفق مع ملامح الدول التي تعد لشرق أوسط جديد
فبدلا من الإعلان عن تحرير فلسطين يتم تقسيم أول دولة عربية وفق مشروع الشرق الأوسط الجديد الذي يسعى لتقسيم الدول العربية إلى كيانات على أساس طائفي وعرقي تخدم المشروع الصهيوني على المدى البعيد، مما يفسر إصرار الكيان الصهيوني على الاعتراف بأن إسرائيل دولة يهودية، ليتبين فيما بعد وجود رؤية أبعد من ذلك تتجلى في توسيع المشروع الصهيوني في الأراضي العربية وليست فلسطين فحسب. فهذا الشرط الذي يفرض الاعتراف بأن إسرائيل دولة يهودية هو بمثابة وعد بلفور الثاني يمنح إسرائيل شرعية التوسع وفق الحدود اليهودية لمملكة إسرائيل الكبرى التي تنص عليها التوراة. فالحل الصهيوني للقضية الفلسطينية لا يقر بدولة فلسطين، بل هو إقرار بالاحتلال الإسرائيلي لفلسطين وصك يسمح بالتوسع خارجها. طبعا اللي تابعناه هو تقرير عن ملامح الدولة الفلسطينية وفق الرؤية الإسرائيلية. تقرير متكامل، بشكر زمايلي يعني قائمين عليه، الرؤية العلمية والإعداد الدكتورة منال مرسي، اللي طرحت سؤال أعتقد هو لب القضية الفلسطينية والفكر الصهيوني. اللي بتعمله إسرائيل ده بتعمله ليه؟ لماذا تفعل إسرائيل ما تفعله؟ لأن المشروع الصهيوني لم يكتمل، وما يحدث الآن في منطقة الشرق الأوسط واللي بيحدث بإعاز أمريكي صهيوني بيهدف إلى استكمال المشروع الصهيوني. وطبعا بشكر أيضا زميلتي دعاء حجاب على التعليق، والفيديو اللي قلت لحضراتكم عليه يعني إن شاء الله هيكون معانا. بعود لسيادتك دكتور سامح، والجزئية الخاصة بالمصالحة، هل وصلنا إلى طريق مسدود فتح حماس؟ هو كما سبق أن قلت أن القرى الآن في يد الفلسطينيين. هو الإشكالية في المصالحة الفلسطينية هو وجود أطراف خارجية تؤثر على المواقف الخاصة بحركة حماس. طارة قطر، طارة إيران، طارة تركيا، ودي اللي عاملة الأزمة حينما يبدأون الحوار والمفاوضات ويوصلوا لنقطة تنتهي المفاوضات بالفشل. نعم. في الواقع اللي هو الشعب الفلسطيني بيدفع ثمن ذلك. الشعب الفلسطيني خاصة في قطاع غزة يدفع ثمن باهظا لهذا الأمر. لا يجدون كهرباء، لا يجدون مياه. الوضع مأساوي في غزة. تتحمله الوضع الحمساوي مأساوي في غزة. إنجاز تتحمله حركة حماس من ألف إلى الياء. لذلك إذا لم تستغل حركة حماس الوضع الحالي ودعوة الرئيس السيسي بإعادة فتح ملف عملية السلام مع الإسرائيليين، ويبدو طوال السنوات الماضية منذ سيطرة حركة حماس على قطاع غزة منذ 2007 بدأت أن إسرائيل ليست العدو الأول لحركة حماس. نعم. نعم. وكثيرا من الأقنعة سقطت في الفترة الماضية. نعم. لم يدفع فاتورة الوضع في داخل قطاع غزة سوى الشعب الفلسطيني. طيب، إذا تحدثنا وذكرنا الوضع الداخلي الإسرائيلي اللي هو في بعض أو في مجمل الأحوال يقبل على الأقل على المستوى الشعبي عملية السلام الإسرائيلي الفلسطيني، لكن التقرير اللي تابعناه وأيضا الفيديو اللي يعني احتمال نعرضه إذا توفر فنيا بعد لحظات، الشروط اللي بيضعها المحتل الإسرائيلي لقيام الدولة الفلسطينية. شفنا في التقرير والفيديو ده كان من داخل معهد الأمن القومي الإسرائيلي لنتنياهو، وهو بيتحدث عن الشروط دي، ان الدولة دي لازم تكون هشة منزوعة السلاح، ليس لها مقومات الدولة القوية. دي الشروط. مؤكد. طيب، في ظل هذه الشروط يعني هل بتجد ان عملية السلام هنا ستؤتي ثمارها؟ أنا أرى أن هو يجب إيجاد أو خلق لوبي داخل إسرائيل مؤيد لعملية السلام.
ذكر حضرتك احنا الدول العربيه اخذت قرارا بانشاء صندوق للقدس، صندوق مالي لدعم القدس. اين الدعم للمقدسين اهل القدس نفسهم؟ لا يوجد. لذلك يجب وضع استراتيجيه جديده في التعامل مع الداخل الاسرائيلي. هذه الاستراتيجيه تقوم على ايجاد او خلق مصالح مشتركه للاسرائيليين وربطهم بحل القضيه الفلسطينيه. حل القضيه الفلسطينيه كما اشار الرئيس السيسي في خطابه الاخير هو المفتاح لاستقرار في منطقه الشرق الاوسط. واشير هنا ان نتنياهو سيقوم بزياره الى روسيا في اللقاء اللي كان من مش الخطاب اللقاء. نعم. اشير هنا ان نتنياهو سيتوجه الى روسيا يوم الاثنين القادم. سيسعى الى ضم الرئيس الروسي فلاديمير بوتين الى عمليه السلام بقوه. هو مش عشان خاطر ان هو بوتين وكده، لا. نعم. هو يرى ان الوضع داخل سوريا حاليا تسيطر عليه روسيا بقوه، فيريد ضمانه فيما بعد لدعم عمليه السلام. الداخل الاسرائيلي في حاجه الى من يوجهه من اجل قبول الدوله الفلسطينيه. يعني مين اللي يطلع بالدور ده؟ توجيه الداخل الاسرائيلي من خلال الاعلام، ايجاد قنوات حوار مع الداخل الاسرائيلي. وذكر سيادتك ان احد حركات السلام الاسرائيليه وهي حركه السلام الان، نعم. ابرز الحركات السياسيه المؤيده للسلام، شكلت نواتها من القاهره. هم كانوا مجموعه من الاسرى الاسرائيليين. الرئيس الراحل انور السادات توجه بالتحدث معهم باللغه العبريه وطرح فكره السلام بين العرب واسرائيل. طيب اسمح لي دكتور سامح، ازاي واحنا بنتكلم عن التأثير على الداخل الإسرائيلي ان احنا ممكن نستفيد من موقف الأحزاب اليسارية الإسرائيلية في الضغط على حكومة نتنياهو؟ هو في النظام السابق حينما كان يتعامل مع الداخل الإسرائيلي كان يستقبل أقطاب اليسار والمؤيدين لليسار في القاهرة. نعم. هذه الأقطاب احنا لما نرجع للخلف في منتصف التسعينات، بان اغتيال إسحاق رابين، كانت حركات اليسارية الداعية للسلام ترى مع بداية اتفاقيات أوسلو. هو ايه المشكلة في اتفاقيات أوسلو؟ انه تم تغيير مسارها طبقا للتوجهات الإسرائيلية زي ما حضرتك قلت وأشرت، ان إسرائيل دايما تتملص وتتهرب. طبيعي. يجب إيجاد وسيلة لمنع تهرب إسرائيل من أي تعهدات، ويجب عدم إيجاد حجج وذرائع لها. ده الاستراتيجية في التعامل مع إسرائيل، لكن أنا بتكلم في جزئية أو يعني عايز أستكمل مع حضرتك جزئية الأحزاب اليسارية، القوة الضاغطة ومنها الأحزاب اليسارية. يعني أنا بذكر مثال لحضرتك، الأحزاب اليسارية اللي هي بتمثل قوة ضاغطة على الحكومة الإسرائيلية. ايه اوراق الضغط الاخرى اللي احنا ممكن نستفيد بيها؟ هي القضيه الفلسطينيه في حد ذاتها ورقه ضغط على الحكومه الاسرائيليه. سلاح المقاومه لا يجب تركه نهائيا. طول ما في احتلال، سلاح المقاومه سلاح شرعي، لكن يجب ان يؤتي ثماره، ليس مجرد السكين فقط والطعن هو لا طبعا. يجب وضع استراتيجيه جديده. هذه الاستراتيجيه وان كان موضوع السكين ده بيمثل هاجس امني لدى المواطن الاسرائيلي، بس للاسف يجدون استغلاله في وسائل الاعلام الغربيه والدوليه باظهار بقى الوحشيه هي دايما اسرائيل دايما تتعامل معنا كعرب من اجل الغرب، او بيجيدوا اللعبه دي او اللي هو السيطرة حتى على الرأي العام الغربي. حينما يتحدثون إصابة 40 إسرائيلي، الإصابات ليست إصابات جروح، نعم، إصابات بالهلع والخوف. أي. فبيظهروا قدام الإعلام الغربي والمجتمع الغربي إنهم مظلومين. هو هنا حضرتك بقى بالنسبة للحركات اليسارية، للأسف اليسار الإسرائيلي في السنوات الأخيرة يعاني من ضعف. نعم. ضعف في الوضع السياسي. نتنياهو مسيطر على او حزب الليكود والاحزاب اليمينيه مسيطره. الائتلاف الحكومي كله سنوات طويله يميني. سنوات طويله. لذلك يجب اصلاح
الأحزاب اليسارية الداعمة للسلام داخليا قبل أن نتحدث أو نطلب منهم أن هم يستطيعوا الضغط على حكومة نتنياهو. طيب ولكن مع ذلك نعم الحكومات اليمنية يمكن التوصل معها لاتفاقيات قوية. طيب الرؤية المصرية لمستقبل الوضع السياسي للقضية الفلسطينية، ازاي حضرتك شايف انها هتلعب دور مهم وفاعل، والطريق اللي بتقترح ان تسير فيه هذه الرؤية؟ هو اكيد بداية المشاكل في الشرق الاوسط والازمات في الشرق الاوسط تبدأ من القضية الفلسطينية. حل هذه القضايا يحل كثيرا من المشاكل، لكن المشكلات في الوضع الحالي في الشرق الاوسط زادت فاقت القضية الفلسطينية. الوضع في سوريا، الوضع في اليمن، الوضع في ليبيا دائم الاشتعال. لذلك الرؤية المصرية تستند على استراتيجية تعامل جديدة، وزي ما قلت لحضرتك هو فكر الرئيس التعامل بشكل مختلف عما كان في السابق. حتى أشار في حواره وحديثه للتلفزيون المصري ان ادبيات التعامل مع الولايات المتحدة الامريكية الراعي الرسمي والاول للكيان الصهيوني في الشرق الاوسط سنتعامل بها باختلاف ما كان متبعا في 30 عاما الماضية السابق. نعم. نحن ننتظر الولايات المتحدة الامريكية الرئيس اكثر تشددا، ليس مثل اوباما، اكثر تشددا واكثر وضوحا في التطرف تجاه العرب والمسلمين عموما يعني. نعم. لذلك انا اعتقد ان دعوة الرئيس هي دعوة استباقية للموقف الامريكي اللي هنشوفه بعد كده. نعم. وان اختراق المجتمع الاسرائيلي او اختراق المنظومة السياسية الاسرائيلية في الوقت الحالي هو انسب وقت للاختراق قبل ما يجي لنا الرئيس الامريكي الجديد. يعني تعرضنا للقضية الفلسطينية ودعوة الرئيس السيسي لمبادرة السلام الإسرائيلية الفلسطينية، وآخر تصريحات الرئيس حول هذا الشأن من خلال اللقاء اللي أجراه الرئيس مع التلفزيون المصري وتم إذاعته منذ ساعات قليلة، وحاولنا أن احنا نستكمل هذا الملف بشكل كامل. والحقيقة احنا كلنا دعم في الإعلام المصري والتلفزيون المصري لاتجاه مصر لدعم حل القضية الفلسطينية والتوصل لحل عادل بمعنى الكلمة لهذه القضية. تشرفت بوجودك معايا يا دكتور سامح عباس، شكرا جزيلا لهذا التواجد والمشاركة الهامة. الله يخليك، وأنا أشكر حضرتك والمجهود الرائع اللي بيقوم به البرنامج، واقترح زي ما حضرتك قلت اقتحام المجتمع الإسرائيلي. نعم. أرجو وأتمنى ترجمة فقرات من البرنامج إلى اللغة العبرية وبثها للداخل الإسرائيلي. يعني أشكرك شكرا جزيلا لهذه الثقة، وعايز اقول لحضرتك هم بيقوموا بالواجب ده، يعني هم بيذيعوا فقرات وبيشوفوا، لكن ده دورنا ان احنا فعلا ممكن الفقرات الهامة يتم ترجمتها للغة العبرية وتوجيهها للداخل الإسرائيلي من خلال خط أزرق. تشرفت بحضرتك دكتور سامح عباس، مدرس اللغة العبرية بجامعة قناة السويس. شكرا لهذه المشاركة، وكل سنة وحضرتك طيب. وانت طيب، رمضان كريم. ورمضان كريم على حضرتك. طبعا يعني احنا بنشكر ضيفنا الدكتور سامح، و يعني ربما الاسبوع المقبل ان شاء الله هنقابل حضراتكم في خط ازرق في موعدنا الجديد في خلال حلقات شهر رمضان. مستمرين معاكم باذن الله خط ازرق في رمضان على شاشة التلفزيون المصري. كل عام وانتم بألف خير، وربنا يعيد علينا هذه الايام بالخير واليمن والبركات، وتكون القضية الفلسطينية إن شاء الله في طريقها إلى الحل. شكرا جزيلا لحسن المتابعة. الأسبوع المقبل كل عام وأنتم بخير، لقاء جديد وخط أزرق.